كلفه واحده يخلصوها الاساتذه معوقات احنا نخلصوها باش تنقي لنا المدرسه كارثه. المراحل حتى parent d'élève خلص 2 ملايين و500 باش dépurgea ونقى المراحل وعمرنا ال citerne. رانا كي نحضروا يقولوا لنا ما عندنا ما نديرو لكم كاش budget. Alors حنا الاساتذه البارح خرجنا 11 تاع الليل استاذ يسيق سيقنا ونقينا وعقمنا الاقسام نقيناهم هذه 3 ايام نقوا حنا الاساتذه باش ندخلوا التلاميذ ولادنا في النقاء. هذه مشكله كبيره رانا نعانيو منها استاذ. زيدوا شحال. كل عام. زيدوا شحال المشاكل. هذه هي المشاكل. الطاولات من وقت الاستعمار، طاولات من وقت الاستعمار. نشوفهم. لا l'entretien. شوفهم. شوف شوف. نعطيهم تاع وقت. الاساتذه. نعطيهم. الاساتذه راهم مغلفينهم مساكين. نعطيهم شوفوهم. نعم. الاستعمار. من وقت الاستعمار راهم مغلفين الاساتذه مزوقينهم. نعطيهم. les papiers مزوقينهم، les dossiers مزوقينهم، هذه وهذه باش يشوفوا. شويه شويه. استاذه مسكينه، شوف الشاشات شوف طاوله هذه عاد راهي احسن طاوله، احسن طاوله طلع الفوق كارثه. هادو من وقت الاستعمار. لا لا. لا لا، مش تاع الجزائر. لا لا، مش الاستعمار. من وقت الاستعمار. لا، لا، مش انا هنا في 30 عام. لا لا، ماشي. على الاقل. لا لا، ماشي. كارثه. قولي قدام قولي حاجه مش مليحه فماشي تاع وقت الاستعمار. راهي في حاله كارثيه. استاذه استاذه. نعم. لازم تفرقي بين واش تقولي. هنا les parents d'élèves شوفي. راهو فيهم. قولي راهي قديمه، d'accord، حابين نبدلوها، حابين équipement جديد. L'entretien ما عندناش. صحيتي تقول الاستعمار. البيبان البيبان بلا وقت قفالي. الاستعمار لا لا. البيبان بلا قفالي.